تجربة شخصية أتحدث من أروع الوصفات بمكون واحد فقط لرفع المناعة، تخلص من آلام الصدر، تخلص من آلام الحلق، ضيق التنفس، تنظيف الجهاز التنفسي، علاج الحمى وآلام الظهر وآلام المفاصل. الوصفة صالحة للأطفال والكبار، أيضا لكل من يعاني من جميع مشاكل على مستوى القلب والشرايين. تنظيف الجهاز التنفسي بمكون واحد فقط غادي يخلصك من جميع هذه المشاكل كامله ان شاء الله. خليكم معايا ان شاء الله لاخر لا فيديو باش تشوفوا ان شاء الله مكونات الوصفه وطريقه التطبيق. سلام الغاليات على قلبي، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اللي كتشوف لا فيديو ديالي لاول مره ديري اختك واحد لايك، ديك البسمه اللي كاينه تحت من لا فيديو، واشتركي في القناه باش تنضمي ان شاء الله العائله ديالنا، وفعلي داك الجرس باش اي فيديو ان شاء الله تحط في القناه يوصلك انت الاولى. نبداو كلامنا بالصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اول مكون ان شاء الله غادي نحتاجه هو اللفت عنده كثير من الفوائد الصحيه خاصه للجهاز التنفسي، عنده بزاف ديال الفوائد في علاج، منها علاج السعال، الكحه. كيساعد اللفت على تحسين عمليه التنفس خاصه عند الاصابه بالبرد والانفلونزا. يساعد تناول اللفت على فتح الشعب الهوائيه وعلاج نوبات السعال الشديده والجافه. ماش غنقول لكم البنات، غني بالفوائد اللي كثيره ما شاء الله. كيزيد من نسبه الاكسجين في الدم ديالنا، كيتناولوه كبار والصغار، فما شاء الله مصدر غني بالفيتامين ك، غني بالفيتامين جي، غني بالالياف، جيد في المنغنيز، مصدر غني بالجلوكوسينولات، مجموعه من المركبات النباتيه النشيطه بيولوجيا. يعني من اروع الوصفات ومن اروع المكونات الطبيعيه اللي غادي نصيبوا بها هذه الوصفه هذه، اللي غادي تنفعكم في هذه المرحله هذه للاغلبيه ديال النساء كيعانيوا منها والرجال. الله يشافي جميع المسلمين يا ربي. اذا غادي ناخذ ان شاء الله واحد الحبه ديال اللفت اللي غادي تكون متوسطه او كبيره. الى عندكم متوسطه غادي ناخذ تقريبا واحد 3 الحبات ديال اللفت حتى ل4 حبات. انا هنا عندي حبه كبيره، غادي ناخذ واحد الحبه كبيره وغادي نغسلها، وغادي نقوم بالقطع ديالها الى قطع اللي غادي تكون صغيره. وغادي نضيف ان شاء الله واحد لتر ونصف ديال الماء اللي غادي يكون بارد، الماء بارد، وغادي نحطهم ان شاء الله بهذا الشكل هذا. مباشرة غادي نضيف ان شاء الله واحد المعلقة اللي غادي تكون صغيرة ديال الملح، وبالنسبة للملح فهو حسب الذوق. من بعد غادي نضيف ان شاء الله اوراق الرند او اوراق سيدنا موسى. اوراق الرند من اروع الاوراق اللي كتنظف الجهاز التنفسي وكتقضي على جميع الفيروسات اللي كتكون متغلغله عندنا في الجهاز التنفسي. فهرة رائع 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 الاوراق الرند في هذه الوصفه هذه. وغادي نضيف من بعد حبه او فص ديال الثوم اللي كيكون اللون ديالو احمر. من بعد غادي نضيف ان شاء الله واحد الطريف ديال الزنجبيل اللي غادي يكون طري. غادي نقوم بالطحن ديالو او بحكو في مبشره بهذا الشكل هذا. تقريبا غادي نحتاج 2 معالق اللي غادي تكون كبيره، وغادي نضيفها على الخليط ان شاء الله، وغادي نحتفظ به. غادي نديرو فوق النار اللي غادي تكون مهيله حتى ينضج معنا ان شاء الله هذه الوصفه هذه. مباشرة من بعد ما طابت معنا الحساء غادي نقوموا غادي نحيدوا دوك الوريقات ديال اوراق الرند، لانه صافي تلقوا جميع الفوائد ديالهم. غادي نحيدوهم من الحساء ديالنا. من بعد ان شاء الله غادي نطحنوا الخليط ديالنا كامل بهذا الشكل هذا بالميكسور او بالخلاط الكهربائي حتى نتحصلوا على واحد القوام اللي غادي يكون متجانس. بالنسبه لهذا الحساء ان شاء الله ياخذوا اطفال صغار
كبار، اي واحد او اي واحد غادي ياخذ ان شاء الله هذا المشروب هذا، لانه كيف ما كتشفتوا مكونات اللي جد بسيطه، فما شاء الله كتسخن الجسم، كترفع المناعه، كتزيد من الليونه ديال الحلق لانه داك الالتهاب كيكون قاصح في الحلق، ايضا كتصفي الجهاز التنفسي، كتطرد البلغم، كتصفي الجهاز من الكحه. فما شاء الله هذا الحساء رائع رائع. وبغيت منكم تشاركوا هذا الفيديو ان شاء الله مع الناس اللي عزاز عليكم، اي واحد تعرفوه مريض او عنده حساسيه او عنده كحه او عنده هذا الفيروس هذا، يشارك معاه ان شاء الله هذه الوصفه، لانه غادي تجيب ان شاء الله النتيجه وغادي تجيب الشفاء ان شاء الله بهذه الوصفه وباذن الله تعالى سبحانه وتعالى. اذا غناخذ القدر اللي غادي يكفيني. مثلا اشنو غادي نزيد عليه ان شاء الله؟ غادي نزيد عليه تقريبا واحد المعلقه اللي غادي تكون كبيره ديال الكمون. الكمون عنده فوائد اللي كثيره ما شاء الله لا تعد ولا تحصى. وبالنسبه لهذا الحساء لان اللوث غني بالغازات، فالكمون يعني بالنسبه للناس اللي عندهم الغازات في البطن ديالهم غادي يشربوا هذا الحساء وبعينيهم مغمضين، ما غادي دير لهم حتى شي حاجه، يعني ما غتنفخ لهم لا الكريشه لا والو، لانه الكمون كيريب الغازات كيف ما تنقولوا، يعني تيقتل الغازات، ما كيبقاوش الغازات. غناخذ معلقه كبيره ديال الكمون، وفي نفس الوقت كيصفي الجهاز التنفسي بهذا الشكل هذا. واحد المعلقه اللي غادي تكون كبيره. ممكن تضيفوا حتى الكركم، حتى الزنجبيل. حنا درنا الزنجبيل الطري، ممكن اللي عندكم الا ما عندهاش الزنجبيل الطري ممكن انك تعوضيه بالزنجبيل اللي غادي يكون مطحون. ما عندكش مثلا الكمون مطحون، غادي ديري الكمون حبوب بهذه الطريقه. من بعد ان شاء الله غادي نزيد واحد المعلقه اللي غادي تكون كبيره ديال زيت الزيتون بهذا الشكل هذا. زيت الزيتون يكون طبيعي ويكون بكر من الأحسن، وبالصحة والراحة وبالشفاء العاجل إن شاء الله. هاد الوصفة إن شاء الله غادي ناخدوها يوميا في الصباح وفي المساء قبل النوم، ونحاولوا أننا ناخدوها في الليل قبل ما ننسو، يعني ناخدوها وندخلوا نيشان الفراش نتغطاو ونلبسو مزيان من الاحسن، ونحاولوا اننا نسخنوا وما نخرجوش للبرد وما نشربوش شي حاجه اللي كتكون بارده. نبعدوا على المشروبات اللي كتكون بارده في هذه المرحله هذه اللي كتكونوا نتوما مرادين فيها. نتبعوا غير الحساء اللي كيكون سخون. الوصفات اللي شاركت معكم في القناه كامله في هاد طول هاد المده اللي كنت مريضه فيها، فاي حاجه كنصوبها على راسي كنت كنشاركها معكم، والحمد لله والشكر لله تشافيت بفضل الله تعالى بدون دواء بدون ادويه بدون حتى شي حاجه، الحمد لله. بمواد لي طبيعيه كلشي كنت كنشاركها معكم، والحمد لله جابت نتيجه مع بزاف ديال الناس، اللهم لك الحمد. فانا هذا هو الغرض ديالي، بغيت غير دعيوه ديال الخير، انه الطبيعي ما عمره ما يضرك، الا ما نفعك ما عمره ما يضرك. وصافي البنات تنكون وصلنا لاخر مرحله غادي تداوموا عليها ان شاء الله واحد 3 ايام باذن الله، غادي تحسي بواحد الراحه وبواحد اش غنقول لكم البنات، غادي تجربوها ان شاء الله وغادي تحسوا. صافي كيف ما قلت لكم وصلنا لاخر مرحله، ما سخيتش بكم، وغادي نقول لكم ان شاء الله في وصفه جديده وفي فيديو الجاي ان شاء الله.